الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الأليم القبير الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم الأداء اللطيف الخبير الحليم الأثيم الغفور الشكور الأليم الكبير الحميد المقيت الحشيم الجليل الكريم الرقيب المجيب الوزير الحكيم الولود المجيد البهيج الشهيد الهاد الوكيل القوي المتين الولي الحميد القدوس